السلام عليكم خوتي. اليوم جبت لكم واحد la vidéo تاع انسان كبير تسمعوها، يحكي الحقيقة على هذاك اللي خلق البالون، اللي خيط البالون، خلقو زاد خيطو، هو اللي خيطو، من بعد هو découvra كاع البالون في الاول هكذا. Parce que كي يهضر تقول هاد l'équipe nationale تاعو والجزائر تاعو البالون تاعو، وهو ما كاين والو. وهاد la vidéo جبتها spécial لهذوك اللي يقول لك راجل عليك. انا هؤلاء هكذا هما رجال عندكم، انا خاطيني، والله غير خاطيني. ولا هذو هما رجال عندكم. هاوليك السيد يا اخي انسان كبير هذا، قولوا ثاني ماشي راجل. او السيد يبين وجهه، يهضر ما حشم ما خاف ما والو هكذا. وكيما قال له هذاك اللي دار الاخر، قال له روح البلاطو غدوه وهضر عليه، parce que chaque fois يصرى له مشكل يجي البلاطو يهضر عليه. عنده مشكل مع جيرانه، استديو داروا les couples، جا هضر في معبد امون، ولات هذيك la chaîne personnelle. واحد اللي عنده مشكل يجيب له ورق ويجي يهضر. هذيك la chaîne تاع الناس، هذاك كنت تخلصوا من الجيوب تاع الاخر، كنت من الدراهم تاع les Algériens، كنت تخلصوا من السونالغاز. عندنا tarif تاع سونالغاز يوم يدوه les chaînes هادو. Alors ما تهضرليش انا على حوايج تاعك personnelles تاعك، تجيني التلفزيون تهضر عليهم هكذا. هذيك la chaîne كون عطى ربي الشعب هو اللي يتحكم فيها ماشي نتوما. بصح كي عاد دارت الدنيا هذه هي. وماذا بكم تجاوبوني، هذاك اللي كان يقول لي هذا راجل وهذاك راجل، فهموني برك، ولا هذو هما رجله عندكم؟ قولوا لي هذه هي، ولا هذه هي الرجله؟ قولوا لي. هذا واحد من الناس اللي هضروا الالوف، chaque fois يجوني في التعليقات. ونزيد نغتنم الفرصة نقول لكم يا جماعه، جماعة واحد عند شاف حاجة يبعثها لي soit في ال commentaire ولا دوك نحط الواتساب تاعي، يرحم والديكم. وبارطاجيو ال maximum وابونيو وخلي la chaîne تمشي، parce que انا هذو والله ما نسكت عليهم، والله غير كيما حوزوا جمال بالماضي، غير والله العظيم ما نحبسوها كاع جميع واحد. واللي يحب يدير une chaîne يوتيوب راني هنا نعاونو، المهم يجي مع الحق. انا ما نقولوش هضر على هذا ولا هذا، يجي مع الحق برك، هذا ما كان. يا لو كان يكون واش يكون، هضر على الحق راني هنا نعاونك، حاجة اللي نعرفها نعاونكم. هذه هي، نخليكم نبداو la vidéo ومن بعد نقولوا ليها. يعني يا بن شيخ، تسمى انت يا البارح كي كنت تهضر ولا البارح باللي بن شيخ باللي بالماضي يسمع للشعب وعلى بلايلي وبونجاح توام ويتفاهموا، انا اللي هضرت عليها هذيك تسمى دنيت لي انايا. انت نسيت باللي كي كنت في JSMC قلت لهم ما نسينيش، عطوني 400 متر وحبطك واحد صاحبي vice-président اللي كي لك 400 متر برجليه مليح، كلخوا لك بلا décision باش سينيت ال contrat. ها يمكن نلعبوا في الجلفه ما تروحش، نلعبوا في الغواط ما تروحش. ها نسيت نهار كنت entraîneur تاع les jeunes تاع مولوديه، تخيل ولاد المرفحين ولاد الزوا ولاد تحكرهم، mais pourtant تا زوالي. ها بيناش نهضروا عليك، كي دنيت ليا دوك انا ندني عليك. اسمع اسمع بالما. كيفاش كنت تقول، كيف كنت تقول كانوا الناس يجيبوا ولادهم والمرفهين ويدوا المرفهين؟ هادشي انت راك ديرها وترجعها في الناس. يا كيف هذه؟ راك انت اللي راك دير فيها، ماشي الناس اللي ما يديروا فيها. تسمى واش كنت تحكي كاع وقيلا صراو لك كاع ليك، وتجي تقول لي وتقول لنا في التلفزيون باللي ها واش كاين واش هاد الحوايج كاع انت اللي كنت ديهم. وهاد الحوايج كاع شكون ها؟ وسطات تاع الاربعة اللي كنت ناوي باش تديه نتايا، ومن بعد ولاو عندك مشكل مع ال président، يا اخي هضر عليك. ها ولا salle de sport تاع باب الواد، لان قالوا لي في التعليقات، قال لي واحد الله يبارك من باب الواد، قال لي داها ولا يخلص على الناس اللي يجي يديروا sport. وكيفاش؟ وهذه كيفاش؟ ماشي تاعك هذيك، تاع الدولة. كيفاش انت تولي تديها وتخلص على الناس؟ كيفاش هذا؟ وما تشبعش نتايا ولا كيفاش؟ راك انت راك قاعد في البلاطو لا ومنا وخو les affaires، وجيت تهضر على انا جزائري، انا مواطن، انا ندافع على الجزائر وانا نحب الجزائر. انت تحب الجزائر؟ يا la preuve اللي كنت تحب جيبك هذه هي. هذو هما les preuves اللي راك تحوس على جيبك، pas plus. وزيد تهدر وتقول لهم انايا وانايا وانايا. واسمو واش كنت دير كاع، واش كنت تقول كاع، انت اللي كنت دير. قضي خليه يخرج من الباب الكبيره. فكر الخير اللي داره لك، جاب لك la Coupe d'Afrique 2019. خليوه tranquille، خليوه يخرج من الباب، ما تخرجوش من الطاقه. على كل حال غلط وكاع رانا زعفانين، كي ولينا كاع رانا زعفانين. يجيب ربي ساعة الخير، ما تدوش ذنوب تاع الناس. تعرف انت قلبو كيفاش داير، تعرف ولا يحب الجزائر ولا ما يحبهاش. ولا انت تحب الجزائر، انت قليل ما ديت على جال البالون هدايا، قليل ما ديت. ديت appartement بن اسماعيل، ديت bureau tabac، ديت وديت وديت، ومازالك تدير دوك. وال parking تاع les camions تاع سيدي موسى اللي حبيت تديه نسيت. قليل ما عطاتك الدوله، ها اللي راك تمنشر في هذوك وتمنشر في البالون. عطاك البالون انت، عطاك رفعك. كنت تسكن في القصبه، تكسر رجليك يطيح عليك المواحد، واليوم راك الحمد لله، الله يبقى عليك الستر. على كل حال ما نحسدكش، بصح سكم هضرتك مع الناس، ما يحبوش يكشفوك. يا tranquille، انا وليت شراقه، انايا شراقه خرجت عيبه خرجت. شفيت نهار جابك شرماط ال maire تاع شراقه la maison jeunes تاع عماره، وانايا قلت لك اسمع، ماشي اللي لازم انت تكون، لازم صالح اللي يكون هنايا وليد شراقه، يمثل شراقه ويمثل l'anniversaire تاع fondation تاع JSMC. شفيت ما قلت لك في وجهك، شفيت و les journalistes كوباو الميكروات الشياتين. ها يا اخي قلت لك في وجهك راك شافي مع ال président d'APC تاع شراقه. يا اخي انت قلت لهم انا ما نسينيش حتى تعطوني 400 متر، وحبطك صاحبي vice-président ذاك الوقت، حبطك الليدين قدام البحر، كاين لك 400 متر برجلو، ب les pas تاع رجلو، ريح في ريح. ومن بعد ديت العراوي، ها خاطر ولاد شراقه ما تاكلكش، احنا ولاد شراقه يا سي محمد. انت ماكش من القصبه، انت من السطيف، والقصبه هذه ماهيش حاجه كبيره. الجزائر تاعنا كاع وين نروحوا، بلادنا وحومتنا، نجبدو carte d'identité حومتنا. راكو سمعتوا يا جماعة، الإنسان هذا يكذب، يكذب ثاني، غير هو اللي يهضر الصح. لو البارح قال لهم انا عندي معلومه باللي les joueurs رايحين يولوا، ما كي راح جمال كي راح ورايح، parce que مازال ما راحش هو حصل لهم هنا وحاصل. ها قال لهم باللي عندي معلومه. واش معلومه كنت تجيب نتايا؟ واش من معلومه؟ قال لهم عندي معلومه باللي les joueurs، لا لا، même يروح المنتخب الناخب الوطني يجوا les joueurs. واش المعلومه نتايا؟ les joueurs مازال ما دخلوش كاع للجزائر، عندك معلومه؟ واش المعلومه راك تجيب فيهم انت؟ راك تجيب معلومه كاش تشيبا، كاش خدايم، كاش هذا ما كان هذا. واش عندك انت؟ غير ريح tranquille، فاقوا لك الناس كاع، واللي مازال ما فاقش مسكين الله غالب عليه. هذا ما كان، parce que كل حاجه باينه، كل حاجه باينه. انت راك تدي و c'est pour ça راك تحسد في جمال علاش يدي 5 ملاير ولا 4 ملاير، داهم بعرقو و signé contrat، ماهوش يسرق هو ماهوش يسرق، اي قابله الدوله بلاش تباها يدي la paie هادي. Alors ما كان ما دخلك، ان شاء الله يعطوا له 30 مليار في الشهر، كان ما كان ما دخلك كاع، مادام الدوله قابله ماهوش سراق، عند ربي حلال. يا لو كان يعطوا له 30 مليار في الشهر. بصح انت راك تدي منه منا، كيفاش حكايتك؟ هاو السيد لازم تجاوبو، تقول لهم انا ما عنديش فيسبوك وما عندي حتى حاجه. إيه، واحد اللي ما يفيق، واحد اللي ما يعرفكش نتايا كاع فاقولك، غير يا tranquille، والله غير كاع فاقولك. ها نتايا و l'équipe تاعك على كل حال تهدموا في جمال بالماضي. واحد قال لك علاش 2019 ما داش، داها ودركا ما داهاش. مفلس تكتيكيا، ماشي مفلس. 2019 قلت لكم باللي كانوا لاتين بالحراك، ومن بعد عاودوا داروا مسكين، داروا عند زطشي يحاوزوه، parce que جاي يتفاهم معاه، متفاهم مع ال président، ماشي مشكل، ماشي مشكل. كي au contraire حاجه مليحه كي يكون متفاهم مع ال président، يخدموا bien. بصح كي عاد نتوما لازم ما يكونش متفاهم معاه، كيما هذا اللي دار له، حفر له من التحت وفر له كلش وحفر له من التحت، ماشي محال يكون هو اللي. يكون هو اللي شرا الفار وكان شرا les arbitres ودار كل حاجه. كيما قال لهم ما كانش مؤامره، يا اخي قال لهم، قالوا له les journalistes باللي مؤامره، قالوا ما كانش مؤامره. تما باين باللي فيها. ربي يفضحكم ان شاء الله اليوم الجمعه، ربي ان شاء الله يفضحكم ان شاء الله يا ربي. شوف، جميع واحد دا في البلاد هذه وما عندوش، يعني ماشي حلالو، ربي يعطيها له ان شاء الله، parce que هذا حوايج تاع الشعب هذا. ودوكا تقولوا له الجمال بالماضي نتفاهموا، تفاهم ما تفاهمش. انا كون جيت انا جمال بالماضي، قسما بالله العظيم غير نديهم بالدور. كي عاد انت تحفر لي من تروح ت négocier مع les entraîneurs من وانت تبعثني باش نلعب. La même chose واش مع غوركيفو وحاليلوجيتش، c'est la même chose. و même les présidents اصحاب كانوا كيف كيف يخدموا. واش دار هذاك دار هذا، هذا هو. تسمى ما كانش فرق بيناتهم، ما كانش. كل واش كانوا يديروا école وحده، خرجوا من l'école وحده، هذه هي. وعنده هذاك الحاشية تاعو كما قال له زين عامر، او كاين الحاشية وحابين يسكتوا. هاد الايامات كاع مني تبدا الحصة هما على جمال بالماضي حتى تخلص. مني تبدا الحصة جمال بالماضي هبلهم. هما دوكا زادوا، كي زادوا سمعوا قالوا بلي ندي la paye تاعي وكل الاخر، زاد شعلت فيهم اكثر واكثر، زاد شعلت فيهم، parce que هما دراهم برك، الحكاية تاعهم على الدراهم. وزيد ندخل حاجة ثاني تفكرتها، ال hand ماشي جابوا هذاك joueur et cetera، ما نقولش اسمه، joueur وداروا حصة عليه وهذه contre رئيسه الفيدرالية اللي حاكمه la fédération تاع ال hand. داروا حاله باش يديروا le buzz. هما وين يكونوا المشاكل يروحوا يجيبوهم، يديروا بهم les vues، يديروا بهم البلاطوات. هام ليك الله يبارك، لحقوا finale، لحقوا finale. وانتم les journalistes وهذوك مساكن، علاش ما تهضروش عليهم؟ ملي تبدا الحصة غير على جمال بالماضي. اهضرونا شوية على ال hand، اي لحقت finale، غدوه السبت يديروا la finale مع مصر. واحد ما هضر عليهم حتى البارح كي شافوا عبد المجيد تبون بعث رسالة تهنئه، ولو خرجوا كاع في les plateaux ال hand ال hand ال hand. وهذوك ماشي sport هذاك ولا؟ هم لحقوا finale يا محمد، هم لحقوا finale وان شاء الله يجيبوها. هذاك ثاني sport ولا لاتين؟ غير وين تجيبوا le buzz، parce que ال hand على بالكم بلي ما عندوش شعبية في الجزائر par rapport ال football. معليش هضروا عليهم، انتم تهضروا على كلش، ما تشوفوش الشعب واش يتبع. انتم هضروا على كلش ومن بعد الشعب يخير واش يحب يشوف، ما تسالولوش. Même que ال hand، انا رحت الواد تشوف لقيتهم كاع يحبوا ال hand، الله يبارك. وين تروح تلقى في الحيوط دايرين les bois يلعبوا ال hand، الله يبارك. كاين بلدا، كاين les ولاية هنايا يحبوا ال hand. هذا هما الصحافه. خدم خدمتك، ما تلتهاش بجمال بالماضي شحال يخلص، كل واحد شحال يخلص. كاين هذا كاع داهم حلال، كاين اللي داوهم في جيبهم وسرقوهم وعمركم ما هضرتوا عليهم، jamais هضرتوا عليهم في حياتكم ولا خرجتوا وقلتوا فلان، parce que هذاك واعر، هذاك يجي يشمع لكم la chaîne تاعكم، القناة تاعكم يشمعها. ها هذوك لا لا، هذوك تجو غير مع واحد تهضروا غير على واحد اللي مسكين لا حوا ولا قوة كما يقولوا، ما كاين والو. ها يا ولاد الحرام ما تحشموش. هذه هي يا جماعه. هيا السلام عليكم، la vidéo الجاية ان شاء الله.